EFGH est un parallélogramme de centre I et T la translation qui transforme F en I. Première question, déterminer l'image de I par la translation T. Deuxièmement, soit K image de E par la translation T. Petit a, quelle est l'image du triangle FEI par la translation T? Petit b, construire l'image du triangle FEI par la translation T. Commençons par la première question, déterminer l'image de I par la translation T. أول حاجة عرفنا la translation الإزاحة qui transforme F en I التي تحول F إلى I بمعنى من F إلى I يعني ذات المتجهة FI. في التمرين عندنا EFGH est un parallélogramme de centre I. إذا غادي ننشئو لو باراليلوغرام متوازي الأضلاع على أساس الضلع EF يساوي الضلع GH، وعندنا EF كتوازي GH، وكذلك FG كتوازي EH. De centre I المعنى أن les diagonales du parallélogramme EFGH se coupent en I. les diagonales ديال متوازي الأضلاع EFGH هما OG و FH. إذا les diagonales خصهم تقاطعوا في النقطة I اللي هي لو سونتر ديال لو باراليلوغرام. عرفنا لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم F en I يعني المتجهة FI. غادي نرسموا المتجهة FI. المطلوب في السؤال الأول ديتيرميني ليماج دو I بار لا ترانسلاسيون T بمعنى حدد صورة النقطة I بالإزاحة ذات المتجهة FI. حنا نرسموا مثلا هذه المتجهة FI يعني الإزاحة ذات المتجهة FI. بغينا نرسموا ليماج دو اي بار لا ترانسلاسيون تاع حنا مثلا نعتبروا هاد ليماج دو اي وهي واحد النقطه اي بريم. اذا اي بريم ايماج دو اي بار لا ترانسلاسيون تي. اذا الا كانت اي بريم ليماج دو اي بالمعنى ان اي بريم خصنا نرسموا ننشئوا واحد النقطه اخرى اللي هي اي بريم على اساس اي بريم المسافه اي بريم كتساوي المسافه اف اي، والمتجهه اي بريم كتساوي لنا المتجهة اف اي. بمعنى خص يكون عندهم نفس المنحى ونفس الطول ونفس الاتجاه. اذا النقطة اي بريم غتكون هنايا. حيت علاش؟ المنحى ديال اف اي من الفوق لتحت، شوفوا غير لا فليش السهم ديال لو فيكتور فين ماشي اي، عندنا السهم لتحت. اذا اي بريم خصها تكون لتحت على اساس اي بريم كتساوي لنا اف اي. الا جينا للشكل نشوفوا يعني المسافة اف اي خصها تساوي واحد المسافة من اي لواحد النقطة أخرى. راه خدامين في لو باراليلوغرام دو سونتر اي، راه المعنى أن لي دياغونال سو كوب اون اي، راه المسافة اف اي راه كتساوي المسافة اي اش، المسافة او اي كتساوي المسافة اي جي. إذا هاد النقطة اي بريم راه هي نيت هاد النقطة اش. إذا عندنا المتجهة اف اي كتساوي المتجهة اي اش، لأن علاش؟ عندنا المسافة اف اي او طول الضلع اف اي او القطعة اف اي كتساوي اي اش، عندهم نفس المنحى من الفوق لتحت، وعندهم نفس الاتجاه لأن المستقيم اف اي يوازي المستقيم اي اش. إذا بكل بساطة غنقولوا ليماج دو اي بار لا ترانسلاسيون تي اي لو بوين اش. Deuxièmement, soit K l'image de E par la translation T. إذا اش غادي نديرو؟ أولا غادي نشئو النقطة K بحيث K image de E par la translation T يعني la translation qui transforme F en I يعني ذات المتجهة F I. النقطة E هي هذه. إذا بغينا نشئو النقطة K image de E. إذا K فين غادي تكون؟ واش غادي تكون هنايا en bas ولا هنا في هذا الطرف؟ لاحظوا جيدا راه قلنا la translation de vecteur F I. المنحى ديال اف اي لاحظوا المتجهه السهم فين ماشي لتحت. اذا هاد النقطه ك خصها تكون من تحت النقطه او. اذا هاد ك خصك تكون هنا بحيث او ك كتساوي اف اي المسافه، والمستقيم او ك كيوازي المستقيم اف اي وعندهم نفس المنحى. اذا هاد ك تكون هنا. اذا غنصموا متجهه او ك كتساوي لنا المتجهه اف اي. اذا النقطة K هي هذه. Quelle est l'image du triangle FEI par la translation T؟ يعني ما هي صورة المثلث FEI بالإزاحة ذات المتجهة FE؟ اش غنديرو؟ سوف نحدد
on doit déterminer l'image de f par la translation t, ensuite l'image du point E par la translation t, et l'image du point I par la translation t. إذن l'image de f par la translation de vecteur fi شنو هي؟ صورة النقطة f بالإزاحة ذات المتجهة fi. حنا نرسموها كاع. شنو هي الصورة ديال النقطة f بالإزاحة ذات المتجهة fi؟ إذا خصنا واحد النقطة أخرى مثلا f بريم بحيث f بريم إيكال fi وعندهم نفس الاتجاه ونفس المنحى. إذا إلا بغينا ننشئوا النقطة f بريم على أساس f بريم كتساوي fi وعندهم نفس المنحى راه كاين من اليمين لليسار. إذا هذيك النقطة غادي تكون هي هذه. إذا هي النقطة أصلا هي النقطة E. إذا صورة النقطة F بالإزاحة ذات المتجهة FE هي النقطة E. صورة النقطة E بالإزاحة ذات المتجهة FE شنو هي؟ أصلا راه قبيلة نشأنا كإيماج دو بوان E par la translation de vecteur FE. إذا le point K. Ensuite l'image de I par la translation TE. قلنا صورة النقطة E بالإزاحة ذات المتجهة FE هي النقطة H لأن EH كتساوي FE عندهم نفس المنحى ونفس الاتجاه. إذا فوالا حددنا صور النقط E F و E و E بالإزاحة ذات المتجهة FE. إذا صورة المثلث FEI بالإزاحة ذات المتجهة T هو المثلث IKH. إذا نكتبوا بكل بساطة donc l'image du triangle FEI par la translation T est le triangle IKH. Petit b, construire l'image du triangle FEI par la translation T يعني أنشئ صورة المثلث FEI بالإزاحة T. يعني غادي نديرو IKH غنربطو إي مع ك ومع اش نبينو بأن المثلث إي كأش هو صورة المثلث اف اي بالإزاحة تي أو بالإزاحة ذات المتجهة اف اي. سالينا التمرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.